منهم الجوارات نتاع النجم الساحلي اللي لعبوهم لي بالسيف في ال finale. 2001. 2001، فهمت، اللي هما suspendus، اللي الوزير جمعه كاملة عيط لي. عبد القادر كيتا. وقيس الزواري. قيس الزواري. فهمت، جمعه كاملة كل يوم يعيط لي. في الاخر قال لي نحيها الورقة من ال dossier. قلت له انا راني تربتي مش هذه، ما نعملش هذه. قلت له اعطيني الورقة نعمل لك démission توا. في الاخر يكلمني الرئيس باش يقول لي وخروا له الواحد نتاعو ب5 جمعات باش يلعب. شكون اللي يكلمك؟ الرئيس. رئيس الدولة. المخلوع، المخلوع. أي؟ كلمك أنت؟ انا إيه، على خاطر انا ما قبلتش l'ordre اللي اعطاه لي عبد الرحيم الزواري. فهمت، كلامي الرئيس باش يقول لي اعمل من فضلك هذاك بداو décaler. décaler d'un match les 5 semaines de suspension، فهمت. هذا عندي ليه خمسة ولا ست حاجات. وشعرت الفريق المقابل، الفريق المنافس بالحيثيات هذه؟ يا ولدي، الجماعة نتاع الحمام لنف، الوسلاتي، الحاج الوسلاتي، الله الرئيس. ربي يعطيه الصحة، حي والحمد لله. يعطيه الصحة، يبكي بالدموع في بيرويا انا على الامور هذه. عشت امور راهي ما تحكاش. الامور هذه يبكي بالدموع، قال لي يا اخي هو رئيس نتاع النجم الساحلي ولا رئيس تاع تونس كاملة؟ شكرا.